السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خاوتنا، مرحبا بكم معنا toujours من عائلة أثاث ثقة. مرحبا بكم معنا toujours في صفحة أثاث ثقة. كما وصفنا لكم الخطرة اللي فات خاوتنا في هاد la vidéo، يعني انا ال chambre كما راك تشوفوا فيها الجوزة اللي كانت كما يقول لك، يعني الناس اللي راهي تحوس، يعني شوف les commentaires راهم بزاف يحوسوا على ال métrage تاعها، واللي كان ما بينها وبين ال gold، يعني داروا حال buzz، يعني حاجة ما شاء الله كما يقولوا. وال gold دوكا خاوتنا، يعني ال gold راهي خلصت لنا وبقات لنا الجوزه هذه اللي السعر تاعها 10 ملايين و500 فقط. وراك يا الزوالي اللي نحوسوا عليك، مرحبا بك، زورنا في المحل. وكما يقول لك، اليوم جينا نوصف لكم يعني chambre جوزه تاعنا هذه، يعني في ال bois rouge، حاجة bien finie ما شاء الله كما راكم تشوفوا فيها خوتي. يعني ال métrage تاعها 2,40، حاب يقول لهنا الداخل 2,35 والفوق 42 خاوتنا كما راكم تشوفوا فيها. الباب على اليسار فيها quatre étagères، quatre étagères، حاب يقول خمسة دفات لداخل، يعني côté بال huit. عندك الباب تاعها كاع بال 12، حاب يقول يعني ما شاء الله صحيحه و bien finie. الزجاج تاعها خاوتنا برونز كما راكم تشوفوا فيه، la couleur تاعو برونز، يعني ما شاء الله. والداخل la tringle تاعك خوتي، هنا داخل la tringle تاعك، يعني حاجة bien finie نقية propre. زيد خاوتنا على اليمين منا كيف كيف فيها quatre étagères. نقعدو toujours مع l'armoire. L'armoire اللي راكم تشوفوا فيها خوتي فيها trois spots، يعني كاين اللي عنده حاجة بالضو، كاين اللي ما عنده حاجة. فيها الراية تاعها تركيه، يعني ما فيهاش الحس كيما نقولوا. زيد proposer خوتي le lit تاعها. Le lit تاعها خوتنا لهنا فيه 1.60 sur 1.90، حاب يقول متر و60 على متر و90 للداخل، وفيه 2 متر نتاع deux lits. ال pan de lit تاعو هاوليك خاوتنا، يعني ال tissu تاعو باولو، يعني حاجة شابه ف l'anti-tache، جاي مرفود على القاعه، parce que كاين عباد بزاف يحبوا حاجة مرفوده على القاعة. ال grand dossier تاعو كيف كيف، capitonné تاعو bien fini ما شاء الله. زيد proposer خاوتي table de nuit تاعها، table de nuit اللي فيها 50، يعني bien fini داخل tiroir تاعها ما شاء الله. نزيد proposer خاوتي coiffeuse تاعها. Coiffeuse تاعها خاوتنا اللي فيها مترة، يعني مترة هكذا داخل tiroir fini كيما راك تشوف. هذا الزجاج تاعها بال biseau خاوتنا، يعني كيما راكم تشوفوا finition تاعها ما شاء الله. ال miroir فيها trois tiroirs، وكيما وعدناكم خاوتنا toujours finition finition، حنا toujours finition كيما وعدناكم خاوتنا. السعر تاعها يعني 10 ملايين و500، 10 ملايين و500. وزدنا دايرين promotion في le pack. ال pack هذا خاوتنا اللي فيه sommier coffré وفيه matelas D 30، densité تاعها 30، l'épaisseur تاعها 20، كيما يقول لك يعني 1.60 sur 1.90، جهة تاع الصيف جهة تاع الشتاء، فيها 12 سنة garantie خاوتنا. فيها porte-manteau، ال porte-manteau اللي هو تاع حطب، عندك بوف تاع ريش كيما راكم تشوفوا خاوتي هاوليك، يعني حاجة شابه، les pieds تاعو في العطر، وفيها زوج مخايط ومسند. هذا ال pack complet يواسي 3 ملايين خاوتنا، يعني شغل بزيادة مالك la chambre تقام لك 13 مليون و500، ونقعدوا مع السعر تاعها 10 ملايين و500. خويا الزوالي مرحبا بك عند اثاث ثقة، عند عائلة اثاث ثقة، وربي يحفظكم ويعطيكم الصحة متابعين تاعنا، وديروا j'aime و commentaire و partagez maximum، وربي يحفظكم. ابونيونا في اليوتيوب خاوتنا، مرحبا بكم مرحبا بكم مرحبا بكم، يعطيكم الصحة، سلام.